عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جايكم من علاوي منوعات علاوي العراقي. شباب، اليوم جايب لكم شفرات Xbox عادي. اولا شباب، اولا كرسي الطائر، فوق، جوا، يسرى، يمنى، shift اللي يرجع بيضة، shift اللي يمشي سوداء، فوق، جوا، يسرى، يمنى. شباب، قدامكم هذا الكرسي الطائر. شباب، هسه عضلات لا تنتهي. مثلث، فوق، فوق، يسرى، يمنى، X، B، يسرى. شباب، شوف العضلات مالاته. شباب، هسه لكمة خارقة، فوق، يسرى، خضرة، مثلث، shift اللي يرجع، B، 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 بيضة. شباب، شوفوا هسه اي واحد، شوفوا شباب بعد ضربة مالته. شفتوا شباب؟ لكمته غير كلش قوية. بعد شوف شباب، هسه عندنا كل السيارات وردية. B، shift اللي يرجع، جوه، بيضة، يسار، خضرة، shift اللي يمشي، shift اللي يرجع، يسرى، B. شباب، هسه نشوف قدامكم، نشوف السيارات كلها وردية. شباب، هاي السيارات كلها وردية. شباب، هسه السيارات كلها سوداء. B، بيضة، فوق، shift اللي يمشي، يسرى، خضرة، shift اللي يمشي، shift اللي يرجع، يمنى، B. شباب، شوف السيارات هسه راح تتغير من وردية إلى سوداء. شباب، هسه يتغير. هسه تشوفون السيارات السوداء قدامكم. شباب، هاي السيارات كلها سوداء. شباب، هسه عندنا القفز عالي، القفز عالي، وهي فوق، فوق، مثلث، مثلث، فوق، فوق، يسرى، يمنى، X، سودا، سودا. شباب، شوف القفزة مالته كلش عالية. شباب، هسه عندنا الركض او الشرطة لا تقبض عليك. B، يمنى، B، يمنى، يسرى، X، مثلث، فوق. ها، هسه الشرطة لا تقبض عليك. شباب، هسه شو تسوي؟ 6 نجوم، B، يمنى، B، يمنى، يسرى، X، خضرة، جوا. شباب، هسه نشيل الشرطة ما تجي عليك. شباب، هسه اشوفكم 6 نجوم. طبعا لا الشرطة. عاشرا، عندنا طيارة حربية، مثلث، مثلث، فوق، عفوا شباب، مثلث، مثلث، X، B، A، shift اللي يرجع مرتين، جوا، فوق. طب هاي الطيارة قدامك. شباب، هسه عندنا دبابة، B، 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 shift اللي يرجع، B، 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 shift اللي يرجع، بيضة، shift اللي يمشي، مثلث، B، مثلث. شباب، هاي قدامكم دبابة. شباب، هسه عندنا دم زائد فلوس زائد درع. شباب، shift اللي يمشي، سود، shift اللي يرجع، A، يسرى، جوا، يمنى، فوق، يسرى، جوا، يمنى، فوق. شباب، هسه قدامكم هذا الدرع. عندنا الأسلحة 1، shift اللي يمشي، سودة، shift اللي يرجع، سودة، يسرى، جوا، يمنى، فوق، يسرى، جوا، يمنى، فوق. شباب، هسه عندنا أسلحة رقم 2، shift اللي يمشي، سودة، shift اللي يرجع، سودة، يسرى، جوا، يمنى، فوق، يسرى، جوا، جوا، جوا. شباب، عندنا هنا العبلة اللاصقة والمدفع النفاث اللي هو هذا ابو النيشان. شباب، هسه عندنا سيارة تطير، X، جوا، بيضة، فوق، shift اللي يرجع، B، فوق، A، يسرى. شباب، هسه نشوف السيارة كيف تطير، ويجوز حتى الدبابة تطير. شباب، قدامكم الدبابة هسه راح تطير. شباب، قدامكم الدبابة طارت. شباب، هسه نرجع للمكان مالتنا، نكمل المهمات. شباب، هسه عندنا سيارة برمائية، مثلث مثلث X B A، شفته يرجع، بيضة جوه جوه. شباب، قدامكم هاي السيارة البرمائية تمشي بالمي وتمشي على الشارع. خلاص، نرجع لمكاننا. شباب، هسه راح ننزل لكم دراجة ام اربع تواير، يسرى يسرى، جوا جوا، فوق فوق، X B مثلث، شفت اللي يمشي سودا. شباب، قدامكم هاي دراجة ام اربع تايرات. شباب، هسه ننزل سيارة رياضية، سيارة رياضية وهي شفت اللي يمشي B سودة، يمين، شفت اللي يرجع بيضة، A A X R. هاو قدامكم وهاي السيارة الرياضية. مع تحياتي، معكم علاوي من قناة نوعات علاوي العراقي. مو تنسون الاشتراك او ضغط زر like. مع اللقاء.